تخيل معايا خويا المغربي غادي تمشي لشي بلاصة في العالم، ما كتهمش البلاصه، المهم غادي تلقى الناس ديال ديك البلاصة كيهضروا 4 اللغات في نهار واحد. غادي تقول هادو عباقره. حنا راه هما داك الشعب، حنا راه الشعب الوحيد في العالم اللي كيفتخر بان ما كيعرفش يهضر. المغربي كيفيق الصباح كيقول صباح الخير، كيهضر بالدارجة ولا بالشلحه في الدار، كيمشي للمدرسة كيلقى الفرونسي، كيرجع للدار كيشد التليفون ب l'anglais. 5 ديال اللغات العالم في دماغ واحد. كنقولوا على راسنا حنا ما كنعرفوا والو. والقصة بدات عندنا في القرن 12. المغرب كان كيهضر بلغه واحدة هي الامازيغية. جاو العرب جابوا اللغة العربية الفصحى لغة القران. بقينا 400 عام وحنا كنهضروا جوج لغات، الامازيغية في الدار والعربية في الجامع. من بعد جات لينا فرنسا 1912 ميلادية ودارت اخطر ريمونتادا في العالم، قسمت لينا المدرسة على جوج. ولاد الاغنياء كيقراو بالفرنسي باش يوليو موظفين عندها، ولاد الشعب كيقراو بالعربية. من تما تولدات عندنا العقدة، الفرنسية هي القراية والعربية كتساوي التخلف، علاش الله اعلم. وفي عام 1956 ميلادية خرجات فرنسا الله يتبعها البلا، خلات لينا الوسخ ديالها، ولينا كنقراو ال physique بالفرنسي، التاريخ بالعربية، والرياضة بالدارجة، والفيسبوك وتيك توك ب l'anglais. دماغنا ولا بحال شي حاسوب فيه 4 ديال الانظمة التشغيل خدامين في نفس الوقت. والمشكل حنا كنداولوا واحد الكذبة، المغاربة ما كيعرفوا يهضروا لا عربية لا فرنسي. هذه راه ماشي حقيقة، هذه مقارنة غلطه. كتقارن المغربي كيهضر 4 اللغات بواحد اجنبي كيهضر لغته بوحدها، وراه طبيعي هذاك الاجنبي غيغلبك في لغته. والدراسات كتقول العكس. دراسة من جامعه تورنتو سنة 2018 دارت واحد التتبع ل 200 طفل ثنائي اللغة، لقاتهم كيتاخروا 6 شهور في الهضرة في الصغر، ولكن من بعد كيولي الذكاء ديالهم التحليلي سابق الاقران ديالهم 15%، والذاكرة ديالهم اقوى. حتى الزهايمر كيتاخر عليهم فاش كيكبروا ب5 سنين. ولهذا حنا ماشي ضعاف، حنا retard. الدماغ ديالنا خدام كيترجم كل ثانية. ملي كتقول بغيت نمشي لل marché نتقدى الخضرة، دماغك دار 3 ديال عمليات ترجمه في اقل من ثانية. وهذا الشيء علاش المغربي الا خرج برا كيتعلم اللغة بسرعة. الايطاليين كيقولوا لينا حنا كنهضروا كلشي، وفي المانيا المغربي كيتعلم الالمانية في 6 شهور، والفرنسي راه كيبقى فيها 2 عام، حيت حنا مولفين نبدلوا القناة. هذه راه ماشي لعنه، هذه راه عضلة. والمشكل راه ماشي في اللغات، المشكل كيفاش كنستعملوهم. جدودنا كانوا اذكياء، سمع الذكاء ديالهم كيفاش كانوا كيهضروا مع كل واحد بلغته باش يبيعوا يشريو. هاك اراب الحزاره ما كانوش كيتناقشوا واش الامازيغية ولا العربية ولا الفرنسي ولا ما عرفت اش من لغة، كانوا كيقولوا اللي وصلاتك للسوق هي اللي صحيحه. الدارجة ديالنا هي الهوية، هي اللي كتجمعنا، والعربية هي الروح لغة القران، والامازيغيه هي الجدر هي الارض، والفرنسيه والانجليزية غير ادوات كنستعملوهم الوقت اللي كنبغيو، فاش كنساليو منهم كنحطوهم، كنحتاجهم في الخدمة كنستعملوهم كنحطوهم. ماشي انا غادي نتبدل باش نولي انجليزي ولا فرنسي. الفرنسي راه كيهضر فرنسية غير الفرنسية بوحدها، كيحس براسو وصل للقمر. حنا كنهضروا 4 اللغات وكنحسوا بروسنا ما كنعرفوا والو. كافة صاحبي، دير القيمة لراسك. المرة الجاية الا قال لك شي واحد انت كتخلط ما بين العربية والفرنسيه، قول لي انا ما كنخلطش، انا راه كنترجم العالم كامل في دماغي، انت مازال حاصل مع ترجمه واحدة. السلام عليكم.